السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد البرنامج كيتدار في واحد القناة مغربية لا داعي لذكر الاسم ديالها. شفت المحامي الكبير جمال الدين معتوق، ياك جمال الدين معتوق، يعني اللي كيبغيو المغاربة كاملين، واللي كان كينصحنا وكيصبرنا وكيثبتنا في ايام كورونا اللي كنا مخلوعين وخايفين، كان مونسنا. انا بعدا كان مونسني. المهم في هذه القناة هذه سمعتو كيهضر على الكتابة، كتابه العقود. يعني مثلا غادي تشري دار، غادي تكري دار، غادي ترهن دار، يعني اي حاجة في العقود، يعني الكتابه. وقال واحد الهضرة، يعني رغم انني معجبه به جدا وكنحماق عليه بحال اي مغربي او مغربية، ولكن هذه المسالة ثارت الانتباه ديالي وبغيت ندافع، لانه هو ما عرفتش، يقدر يكون غير نسى مثلا او ما ردش البال لديك الجملة اللي قال في ديك اللقطة. قال لك ان كتابه العقود جات من الخارج، بلا ما نذكروا لا هادوك لا هادوك. قال لك المسلمين ما عندهمش كتابه العقود. وانا فاش كنكون الله يقبل، المهم تنصحكم تقراو سورة البقرة او تبداو القران من الاول حتى الاخر ديالو، تختموه، وغتلقاو ان يعني هيا دي هيا ان تكتبوه. صدفة شفتها دابا. يعني ان الاسلام والعرب هما صحاب الكتابة، ضروري. مثلا الزواج اللي تيقول لك كاين الزواج بالفاتحة، راه ما كاينش في الاسلام الزواج بالفاتحة. يعني الزواج كاين بالعقد، يعني ضروري دير ضريب الصداق عاد تمشي مع المراة والمراة تمشي معاك. الكتابة ضرورية في الاسلام، الكتابة ضرورية في الاسلام، كتابه العقود. هو قال واحد اللقطة، قال لك ما كانتش حتى دخلوا حقا في ما تنبغيش نذكر شي مسائل اللي ما بغاش ندخل فيها، تدخلوا عندنا وعاد داروا لنا الكتابة وعاد وعاد وعاد. لا، الكتابة كاينه في الاسلام واصلها تنظن والله اعلم من الاسلام، حيت ربي انا الله يقبل فاش كيهديني الله كنبدا القران من الاول حتى الاخر، تندير له الختمة، واخا كنتعطل اولا كنقرا سورة البقرة فيها الكتابة العقود جدا. يعني راه كلشي جاي من الاسلام الحمد لله، الخير كله والنظام والرحمة والهدى وطريقه العيش، يعني اسلوب العيش باش ما تطيحش في مطبات. يعني في ابسط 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 المسائل كاينه في الاسلام وفي القران وفي السنة الحمد لله. اي حاجة بغيتو ديروها كتبوا كتبوا كتبوا. هذا النهار مثلا انت والصديق ديالك مثلا اتفقتوا انكم مثلا تستعملوا مثلا واحد الموتور بجوج مثلا، تكتبوا داك النهار فوقاش وعلاش اتفقتوا. الالتزام، الا تعرفوا في المقاطعة تنديروا الالتزامات بالكتابة وبالطوبو. المقاطعة اش تيقيلوا تيديروا الا ما كانتش، يعني غير يمكن بواحد الصيغة. يعني فاش دخلوا عندنا الناس اللي داروا عندنا واحد العالم ديالهم، يعني غير الطريقة ديالهم اللي كانت مختلفة. اما الكتابة راه عندنا حنايا، يعني مثلا تيكونوا غير جوج غاديين في الطريق، مثلا قال له مثلا الا توفيت هذيك الحاجة في الدار ياخذها فلان ولا داك الدار ياخذها فلان، خص ديك الصديق معاه اللي مرافقة يقول له كتبها لي باش ندي لهم الحجة والدليل. يعني اي حاجة في الاسلام، ها انتم شوفوا غير دابا الكتابة شحال بانت سبحان الله. يعني كل شيء بالحجة عندنا في الاسلام والدليل، الخير كله كما قلت لكم، والنظام كله. انا تنركز على هذه الكلمة ديال النظام النظام النظام، كله جا من الاسلام. تنتمنى انكم تقراو سورة البقرة وتاكدوا من هذه المسالة، او تقراو من الاول حتى الاخير وتركزوا في التلاوة وفي القراءة باش تلقاو هذه المسالة ديال كتابه العقود في اي شيء ما بين التعامل في الناس. اي شيء تنديروا التزام او عقد ديال دليل، ديك الورقة تتبقى دليل طول الحياة باش ما تيطراوش مشاكل كثر من المشاكل اللي راهم عندنا. السلام عليكم.